السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم نوجدوا مع بعضنا عصير ليمون les zestes تاعو. كي تعود معانا كمية كبيرة نخدمو هكا ونخبيوه، من نحتاجو نجبدو تنقص علينا التعب. بدانا في الماء والخل، حطيت فيهم مغرفه خل، يتنقعوا مده 10 دقائق. من بعد نمسحهم ونبدا نحي لهم le zeste تاعهم، نحي le zeste de citron، ومن بعد عاد نبدا نعصر. تبعوا معايا. استغلوا الفرصة مادام الايامات هادو الليمون السعر تاعو معقول، يقدر اي واحد يوجدو. من بعد في رمضان مع الشربات والناس تستعملو بزاف، ديما ما العبد ما يلحقش على السعر تاعو، تلقاوه ديما زايد في السومه. ما اغتنموا الفرصة كيما هكا ونوجدو خبيوه. انا كنت وجدت هنا معايا القرعة تاعي، اي بواطه تاع الزجاج تفرغ لي نغسلها ونخبيها هكا، نلقاها نخبي فيها بكل اريحية من نحتاج نجبد. خليوه هكذا يترطب مليح، يتنحالو اي ميكروبات، يتغسل معنا مليح. حطوا له بيكربونات، ملح، شوية خل، ونخليوه يتنقع مليح هكذا حتى نكمل كامل الكمية. هنا تعمرت معايا، نكمل هذا ونزيد نحط ونزيد نجبد حتى نكمل كامل الكمية تاعي. هنا نبدا نمسح هكا، ديروا serviette ونبدا نحيلو les zestes تاعو كامل حتى نكمل. نحيو غير الطبقة الرقيقة اللي من فوق. استعملوها نكهو بيها مسكوتشو، بسبوسه، كروكي، تحليات، تصلح لكلش. تنكه نكهة طبيعية وطعم رائع، تعطي طعم رائع في الحلويات والتحليات. الحبة اللي كملها نحطها بجهة، نزيد نجيب واحدة اخرى نمسحها مليح من الماء هكذا ونبشر. كاين اللي يرحي في ال hachoir خير، انا نفضل الطريقة هذه. نحب كاين اللي يديروا بالقشاره تاع البطاطا ثاني، نحب الطريقة هذه لاني ما نحبش نحي قشرة خشينه. هكذا نكملوا حتى نكملوا الكمية تاعنا كاملة. هنا كملت بشرط الليمون تاعي كامل، ها كمية ال zeste اللي تحصلت عليها. نحطوها في ال porte-manger تاعي صغيرة هكذا، ومن نحتاج نجبد منها بشوية، كل من نحتاج تتنحى بسهولة هكذا. نكمل كامل. هكذا نخبيها في porte-manger في ال congélateur، تحكم لي مده من الزمن. من نحتاج النكهة تاعي نجبدها. هنايا نرجع نعصر الليمون تاعي، نبدا نعصر الليمون تاعي حتى نكمل كامل الكمية. ما شاء الله فيه كمية مليحة، اختار طيب مليح. شوفوا معنا راهو يعصر لي كمية مليحة. نكمل كامل الكمية تاعي ونرجع لكم نوريكم كيفاش نستحفظوا بها وكيفاش نديروا بها. شوفوا الكمية اللي تحصلت عليها، حوالي لتر تاع القارص، وهذه déjà ما كملتهاش، هادو خليتهم راح ندير بهم ال fourrage تاع القارص مخدوم في الدار باش نحشي به les madeleines تاعي والحلويات. تبعوا وصفه اخرى ان شاء الله نحضره لكم. دوك نفرغ القارص تاعي في les bols هادو هكذا. ها كيما هادو تاع les moutardes، كي يفرغ لي الموطارد نخبيهم ملاح، حتى هادو نخبيو فيهم اي حاجة تاع المايونيز، هادي تاع التوابل تاع شاورما الدجاج، المهم حوايج تاع الزجاج. بسم الله. كيما هكا ندير به لتر تاع موخيطو تاع النعناع، كيما هادي تكفي نجيب لكم لتر موخيطو. نجبد بالوحدة وندير بيها بالكمية هكذا هكذا حتى نكمل كامل الكمية تاعي. هادو نغلق عليهم ونخليهم في الثلاجة تاعي، من نحتاج نجبد الكمية ندير بها شربات، موخيطو، تحلية تاع الليمون، كريمة الليمون هكذا. نتمنى تكونوا استفدتوا اليوم، ونتلاقاو في وصفات اخرى ان شاء الله. بقاو على خير.